كان عمري 10 سنين لما خضت أول تجربة إلي بالمطبخ. كنت عم بحاول أعمل هوم ميد آيس كريم. كنت كتير متحمس لدرجة إني استخدمت كل إشي بالمطبخ، كل الطناجر على المعالق على أي إشي بخطر على بالكم. وبالنهاية النتيجة كانت عبارة عن فروزن ميلك. كومبليت ديزاستر، لدرجة إنه الهلبر اللي بالبيت سحبت حالها وطلعت تعيط على باب البيت. ما بدي أشتغل. هداك اللحظة لليوم ما بنسى نظرة أمي لما أجت. ولد عمره 10 سنين، شو بدها تسوي معاه؟ بس بهديك اللحظة اكتشفت إنه أنا شخص بحب الأكل. And I felt that I love cooking, I love experimenting, and I love trying new things. وبهديك اللحظة I said, you know what, I think I'm a foodie. كتير نسمع مرات بيقولوا لنا follow your passion, follow your passion. But passion without a direction can be a maze. أنا كنت عارف إني بحب الطبخ، بس ما كنت عارف شو أسوي فيه. أدرس culinary arts، أدرس hospitality، أفتح مطعم. completely ما كنت عارف. بالآخر بالمحصلة لقيت حالي عم بدرس إدارة أعمال بالجامعة، بعيد كل البعد عن المطبخ. وبعد هيك أجتني الفرصة إني أروح على كندا وأدرس كوليني آرتس، الإشي اللي بحلم فيه طول عمري. قعدت أسبوع واحد، رجعت. And I felt it wasn't the time yet, or at least that's what I wanted to believe. وحسيت بهذه اللحظة إنه الحلم راح على الرف، والحياة أخذتني ورجعتني ل a master's degree in the UK. وبعدين رجعت وفتحت شركة ايفنتس ولا إلنا خص بالمطبخ. وهون بيوديني لأول فكرة حابب أشاركها معكم اليوم. The dream does not vanish. It evolves. It becomes stronger with time. And sometimes it's within the detour that you find and collect the tools you never knew you needed. بدي إياكم تاخدوا معي دقيقة، تغمضوا عيونكم وتفكروا بهذا السؤال رح أسألكم إياه. إيش الإشي اللي بتعتقدوا إنه أنت أو أنتي بتقدروا تسووه أحسن من أي شخص تاني بالعالم؟ What is that one thing that you think you can do better than anyone else؟ خلنا ناخذ دقيقة ونفكر. أعطيكم دقيقة بس تناموا. تفكر. كم من حدا عرف؟ اوكي. interesting. great. في ضل حدا لسه ما عرف؟ طيب، قربت تخلص الدقيقة. اوكي. كم من حدا لقى الجواب؟ يرفع ايده. تمام جايز. This is the first step to identifying your passion أو لتلاقوا شغفكم. إيمانكم بحالكم وبقدراتكم هو أول وأهم نقطة لتلاقوا الإشي اللي أنتم بتحبوه. انسوا أي شيء تاني، كل شيء بعدين بيجي. And that takes me now to the second idea I would like to share with you today. كتير عادي and it's okay إنك ما تكون أو ما تكوني عارفة إيش بدك، ولا وين أنت ولا مين أنت. أنا قعدت سنين بعيش حياة مش الحياة اللي أنا بدي إياها. عندي شهادة، عندي شركة ايفنتس، بداوم كل يوم، بلبس بدلة على الورق، اوف عظيم. بس deep inside me I wasn't happy. I didn't know where I belong. بس كمان I didn't know ايش أنا بدي. كل اللي كنت عارفه هو المطبخ. غير عن هيك ما كنت عارف ولا أي إشي تاني. لحد ما صار عمري 26 سنة وهون أجتني الفرصة وفتحت أول مطعم إلي. It was a fusion concept with an umami rich flavors. كانت فكرة جديدة. It was very challenging لإلنا وبنفس الوقت كانت confusing للناس. بس بهداك الوقت كنت كتير مبسوط. ما كنت عارف إذا أنا عم بنجح ولا عم بفشل، بس كنت ماشي ورا حلم أنا عم بسعى إله. ومن هناك انتقلت للفكرة الثانية وحبيت إني أفتح a pasta to go concept. رحت على إيطاليا وتعلمت ودرست وصرت a certified pasta master. يعني بقدر أعمل الباستا الإيطالية fresh from scratch. ومن هناك فتحت الكونسبت الثاني تاعي. للأسف اللي اكتشفناه انه الفريش باستا لما بتروح ديليفري بتعجن. الكونسبت كانت رائعة على الورق بس بالتطبيق complete disaster. It was a true nightmare. وبهديك اللحظة وقفت وصفنت. ايش بدي اعمل؟ ومن هناك انتقلت
الفكرة الثالثة اللي حطيتها أو فتحتها it was a virtual kitchen وعملته لحتى أحاول إني أطلع من المشكلة اللي أنا كنت فيها بالفكرة الثانية اللي عملتها. وهناك لاحظت شغلة إنه the more you explore in life the more you get to know who you are and what you want. سو عادي ما تخافوا تجربوا ولا أي إشي بخطر على بالكم. الحياة كانت سعيدة وماشية لحد ما أجا صاحبنا كوفيد وقعنا كلنا. We crashed, we collapsed زينا زي كتير ناس and we were shed into pieces. وبهديك اللحظة حكيت تعرف شو، معقول الحلم عم بيروح، معقول كل شيء عم بوقع. وعدت وصفنت وحكيت what is left if a dream breaks. وهون بحب إن نوقف ونسأل حالنا هذا السؤال. What if failure isn't the end? What if failure is just a reinvention of the wheel? What if failure is a forced reset for you? How would you know what success is if you haven't failed? إذا بنطلع على النجاح أو مفهوم النجاح بالنسبة لي هو موضوع مبهم ومش واضح. النجاح كمعنى هو يا إما إشي الناس حكوا لنا عنه يا إما إشي إحنا بنعتقده، وبالحالتين هو مش المطلق ومش بالضرورة يكون واحد عند الناس، ولكن أسهل إشي إن نعرف معنى الإشي هو نعرف معنى الضد تاعه. فأسهل إشي إن نعرف معنى النجاح هو نعرف معنى الفشل. ومن هناك during lockdown رسمت كل خريطة حياتي على الحيط. قعدت أكتب شو كان عندي مش شو I lost، شو المفروض أسوي مش شو كان لازم يصير. قعدت أفكر وبهداك الوقت صفنت وحكيت كتير عندي مشاكل ومش عارف من وين أبلش، بس الحياة كلها on pause. طب شو بيصير لو بخلي المشاكل تاعتي on pause؟ بهذا الوقت الإشي الوحيد اللي كان عم بمشي هو وقتك مع حالك فقط لا غير. وهذا الوقت اللي قررت إني أستثمره مع حالي وأخوض في تجربة اللايف كوتشنج وأصير مدرب حياة معتمد. ومن هناك بلشت، وبنفس الوقت قررت إنه كل يوم أصحى الساعة 5 الصبح أعمل كوكيز. طلعت بأنيو براند لحتى أحاول أطلع من جزء من المشاكل المالية اللي كانت عندي. السيارة بعتها. You need to man up. Sometimes in life it's only you. ما في ولا حدا رح يجي يساعدك. انت اللي بدك توقف، وانت اللي بدك تحكي ايش الصح، وانت اللي بدك تحكي ايش الغلط، وانت اللي بدك تعرف ايش الطريق اللي بدك تروح فيها. وبهديك اللحظة بلش كل شيء يرجع لمحله، وبلشت الحياة ترجع شوي شوي. الحلم أو الفكرة اللي بلشتها بالمطبخ عندي صارت بوث صغير بمول، بعدين صار محل، وهلأ it's a lifestyle. وهاي بتوديني لرابع نقطة بدي أشاركها معكم اليوم. The dream changes and you need to allow that to happen. الفكرة اللي بلشت بمطبخ صارت براند، والبراند صاروا 2 بعدين 3 بعدين several more. بس مش كل هدول كانوا خطط عندي، كتير منهم كانوا responses to uncertainties, to failures, to opportunities in my life. But it didn't take me a straight line to get to where I want to be. Today, I love what I'm doing. I'm happy and I'm fortunate to be here standing with you and doing what I want. But it truly did not take a straight line to come to here. لسه لليوم بقعد بفكر بحكي أنا وصلت ولا لسه. فإذا أنتوا قاعدين مش عارفين أنتوا وين ولا عارفين إيش بدكم تعملوا وخايفين تجربوا وبنفس الوقت خايفين وعم تحكوا we might not be good enough، لا تخافوا، أنتوا مش لحالكم. أنا كنت وكلنا كنا وكتير منا كل يوم بهذا المحل. ما حدا مش موجود، كلنا معكم. بس الإشي الوحيد اللي دائما مهم إنكم تتذكروه إنه it doesn't need a straight line to get to a point. All you need to do is have an open mind, have an open imagination, allow yourself to evolve and keep moving forward. Sometimes it takes a disaster to feed a dream. Thank you.